هذا الحمد لله، كثر خير ربي، وانا مشي تاع اليوم من 74. صح، الله يبارك. سمعت من عمر قالت وكنت نخدم régisseur، كان في عمري 17 سنة ولا، وجات موهبة مع ابو بقرة، مع قاسم، مع رويشد، الحمد لله كثر خير ربي. انا عندي حاجة قادة، عندي حاجه، تعيط لي حبيبي نجيك، ما تعيطليش ما نطبطبلكش وما نحلكش. صحيح. اللبيب تكفيه الاشاره. وهذه هي، هذا ما كان تحقني تعيط لي نخدم خويا ونفرحك وكذا منا. وعندي حاجة خلاها لي ابو بقرة الله يرحمه ويوسع عليه، عمي حسن، يقول لي اخدم ب4 دورو حاسب البطال. صح، قواعد تاع الفنانين الكبار. انا عمري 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 ما ندير négocier cachet تاعي، واش عطاولي واش عطاولي هذاك ما كان. وحنا دائما سعداء بانك تكون على الشاشة عمي مدني، ربي يطول في عمرك وبالشفاء العاجل للزوجة الكريمة.